تجمل اسنانها عشان لما تطلع فتره من الأربعين تكون هي العروس من العائله. صحيح. فاحنا هني دائما نقول اذا الفتره الاخيره هذه ممكن نعالج، لكن نعالج السن اللي يحتاج فعلا علاج طارئ. نعم. علاج تجميلي دائما ناخره. يعني انت عارف دكتور يوسف، المرأة الحامل احيانا يعني تكره بعض الامور ما تطيقها، سواء عطر، خاصة عطر الزوج، سبحان الله تكرهها يعني. صح. صارت فيني. يعني اغلب مع البخور او العود. نعم. بالاضافة الى بعض المأكولات سبحان الله يعني من رب العالمين بسبب تغير الهرمونات تكره بعض المأكولات، بعض المشروبات، لذلك ايضا يؤثر على نفسيتها ايضا من ناحية استخدام بعض معاجين الاسنان. صح. ايضا معجون اسنان يعني كطعم او كريحه ما تستصيغه. صح. فهل من بديل نقول للحامل ان لك بديل تقدرين تنظفين اسنانك بامر اخر؟ الحين يعني معاجين الاسنان متنوعه صارت، في منها اللي فيه نعناع، في منها اللي فيه دارسين، في منها اللي فيه اشياء ثانيه. احنا دائما نقول اوكي نستخدم معجون الاسنان. استخدام معجون الاسنان مفيد لانه يلطف الجو، يلطف الفم، يلطف المكان، يعني يعطيك طعم حلو ويلطف لك، يعطيك رائحه طيبه للفم. الحين اذا ما قدرت تستخدم معجون مثلا اللي فيه نعناع، خل تستخدم المعجون اللي بدون نعناع. نعم. قدرت عليه اهلا وسهلا. نعم. مثل ما تفضلتي قبل شوي، في شغلات معينه هي ما تقدر تتقبلها، فيمكن يكون من الشغلات المعينه هذه في المعجون النعناع، فاستخدمي معجون من غير نعناع. مرات يكون المعجون فيه دارسين، ما تقدرين عليه استخدمي معجون بدون دارسين. بمعنى ثاني استخدمي معجون بدون نكهه. ما قدرت كلش ذيك الساعه اوكي، ما يعني ما نمنع ان تفرش اسنانها فقط فرشه وماي من غير المعجون. الآلية او الفكره او القصد من تفريش الاسنان ازاله بقايا الطعام. صح. فالمعجون للامانه ما يشيل لك شيء من الاكل. المعجون فيه فوائد داخليه من مكوناته، من الفلورايد، هي احد مكوناته الفلورايد، هي اللي تنفع وتساعد على تقويه السن وتحميه من او تقلل من كميه او من نسبه حدوث التسوس. اذا بدائل موجوده في بدائل موجوده، مجرد فرشه، يا بدائل في المعاجين من غير نكهات، او فقط فرشه وماء عشان بس توخر الاكل او تشيل الاكل. ماذا عن غسول الفم بانواع دكتور يوسف؟ لانه نلاحظ فيه لسعه ايضا. صح. هذا بالنسبه للمراه الحامل ما ياثر عليها اذا استخدمت الان اغلب انواع محاليل الغسول هذه فيها نسبه كحول. الكحول هذه ميزته انه يقتل البكتيريا، يكافح انه يقتل البكتيريا. هذه اللسعه اللي قاعد تفضلتي فيها انت الحين في بعض الانواع بدون كحول مكتوب عليها ما فيها بدون كحول مكتوب عليها، فهذه تقدر تستخدمها المراه الحامل. يكون اخف بكثير. اي طبعا. فهذه لا باس فيها، ممكن حتى بدون هذا، بس ماي وملح او فقط ماي، بس مجرد ماي. المراه الحامل لها استثناءات، يعني هي بمعنى ثاني هي تأقلم نفسها بالشيء اللي تحس انه مريح لها. صحيح. عرفتي؟ صحيح. بعد استشاره طبعا المختص في الشيء. دكتور يوسف، هل يعني نقول ضعف بنية أسنان الأم ممكن يؤثر على جنينها أو طفلها في المستقبل؟ ضعف البنية الأسنان لا، لأن أسنان الأم اوريدي متكونة وصار لها فترة، سواء حامل عمرها 18 ولا حامل عمرها 25 ولا 45، ما له علاقة. يعني ما يصير مثلا عامل وراثي أو شيء يأثر على تكوين مثلا عظام الطفل أو أسنانه؟ ما له علاقة. إذا كان في أمور وراثية أخرى هذه خلاص خالصين منه، ما يعني أكيد راح يأثر على الطفل. أي شيء وراثي معناته موجود في الجين. نعم. موجود في دم الأم، في دم الإنسان. نعم. فبالتالي احنا ما نقدر يعني خلاص هذا أكيد دايركتلي يأثر. لكن الامور الثانيه لا ابدا ما تاثر، مجرد الغذاء اللي تاكله الام طبعا يروح حق الجنين. فاحنا دائما ننصح ان تاكل الشغلات اللي فيها الياف، اللي فيها فيتامينات عاليه، اللي فيها مصادر الكالسيوم ومصادر البروتين، مصادر الفيتامين د اللي هي الحليب ومشتقاتها. هذه الامور وايد تنفع الجنين، ما راح تنفع الام كثر ما تنفع الجنين. نعم. في بعض الفترات دكتور يوسف يعني بالتاكيد المراه الحامل الان تمر في فتره مثلا يعني وقت طوارئ خلينا نسميه، وقت الليل، وقت الفجر، مو قادره تلجا لطبيب الاسنان الان، وتشعر بالم فظيع مثلا عندها مثلا باللثه او بسن معين. الان تريد حلا على قولتهم وهي بالبيت. في هوم سيرفيس في فعلا في بعض العيادات لها فيها عندهم سيارات. ولكن اذا قلنا يعني تبي تنقذ نفسها على ما تروح تراجع الطبيب، فنشوف ان في بعض الامهات او النساء تلجا الى مثلا البنادول او طالعه شغله مثل ما شفناه في التقرير قبل شوي اللي هو زيت المسمار. صح. دكتور يوسف. صح.
صح. هل الامور هذه اذا تستخدمها المراه الحامل كمخدر وقتي ممكن ياثر عليها او على الجنين فيما بعد؟ سلبيا ما راح ياثر ان شاء الله، سلبيا ما في اي مشكله. الان من امن مسكنات الالام البنادول. الحين بعض الامهات او بعض الحوامل حتى البنادول ما ينفع معهم، هذه لازم هي ترد تستشير اخصائي النساء والولاده. لكن حسب الابحاث وحسب النظريات وحسب التجارب اللي صارت ان البنادول هو امن مسكن للمراه الحامل. طبعا هذا مجرد فتره زمنيه بسيطه الى ان تراجع الطبيب المختص صحيح. عشان تعرف شنو المشكله اللي صايره في الضرس او السن. الان مثل ما تفضلتي القرنفل هذا زيت القرنفل عدل اللي قلتي عنه، احنا نسميه مسمار. المسمار نعم. هذا يهدي الالم فعلا، طبعا يهدي زيت موضعي يكون بس طبعاً. على مكان الالم ينحط. في ناس تحط المسمار نفسه تحطه اذا كان في حفره في السن تحط المسمار داخله. احنا الان عندنا احد انواع المعاجين او الكريمات او المحاليل اللي نستخدمها لعلاج عصب السن، في فعلا ماده الايجينول هذه او ماده المسمار او الزيت المسمار هذا موجود داخل من تركيبتها. وفعلا هذه الابحاث بينت انه يهدي من الم العصب، الم السن. لكن هذا ما يغني عن انه لازم تراجع طبيب الاسنان عشان ينظف السن، سواء يحط له حشوه او يسحب العصب ويحط عصب صناعي او يحشي العصب وبعدين يحط حشوه دائمه حق السن. احنا دائما على قولتهم نحب نتعرف على الواقع اكثر، على اساس انه على قولتهم يعني اللي واجهت المشكله نقول الله يعينها ان شاء الله تتخطى صح. هذه المشكله، واللي ما واجهتها على اساس تدير بالها. صح. دكتور يوسف، انتم كاطباء اسنان يعني شو اللي واجهته من اكثر المشاكل اللي شفتوها لما تجيك المراه الحامل وتعاني من مشكله في اسنانها؟ اغلب المشاكل اللي شفتوها معاهم المشكله رقم واحد اللي هي نزيف في اللثه. النزيف في اللثه هذا المربوط فيه هرمونات المراه واللي داشه في الدم والدوره الدمويه مالت اللثه، واللثه تكون متهيجه وما في تفريش ما في تنظيف. هذه واحدة من المشاكل الكبيرة اللي قاعدين نلاحظها. في مشاكل ثانية مثل ما تكلمنا قبل شوي وقلنا إن أساساً كان في تسوسات بسيطة والمرأة أو الحامل ما كانت تحس بعوار، لكن في تسوس بسيط وزاد زاد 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 لين وصل إلى مرحلة إنه قام يسبب ألم سواء بالليل أو مع البارد أو مع الحار أو مع الحالي. فالأمر أو المشكلة الثانية هي مشكلة التسوسات. أيضاً مشكلة إن حجم السوس قاعد يكبر، فبالتالي يتفتت السن ويتكسر ويوصل الى مرحله انه ما بقي شيء من السن، بس بقى جذر السن اللي هو قاعد او داش باللحم وما يبين الا مثلا دوائر صغيره اللي هي جذور الاسنان. هني احنا نضطر الى شلع الاسنان، وتحت اصلا او داخل تحت اللثه وداخل العظم ايضا يكون في التهاب، فهذا يكون في صديد. يعني هذه احد المشاكل اللي ايضا قاعدين نشوفها. يعني تتوقع دكتور يوسف لما نتكلم عن الضعف في بنية الأسنان خاصة المرأة الحامل، هل بسبب أن كانت تعاني من سوء تغذية، ما تتغذى مثلا الغذاء الجيد يحتوي على الفيتامينات بروتينات؟ هذا لازم يكون في تشخيص مسبق جدا قبل فترة الحمل بفترة. في بعض الناس تكون الأسنان عندهم ضعيفة بسبب العوامل اللي تكلمت عنها اللي هي التغذية أثناء ما المرأة هذه كانت ببطن أمها. عرفتي؟ فنرد على نفس الموضوع. يعني الحين الأم حامل ما تاكل عدل يتأثر الجنين. فأسنان الإنسان أصلا أو أسنان الياهل هي تمر في مرحلتين، مرحلة الأسنان اللبنية ومرحلة الأسنان الدائمة. الأسنان اللبنية تتكون في فترة الحمل، الأسنان الدائمة تتكون فيما بعد فترة الحمل لما ينولد الإنسان. التغذية طبعا تدخل لها علاقة كبيرة. لما نقول مثلا ضعف كالسيوم بس هذا يبين مبكر، ما يبين يعني الحين اللي متزوجة حاليا اغلب ما عندنا 18 19 20 قاعد تتزوج، هذه اوريدي اسنانها صار لها 6 7 سنوات خالصه منها ومتكونه. لأن سبحان الله دكتور يوسف، يعني هي سبحان الله يعني رحمه نقول من رب العالمين على هذا الطفل والجنين في بطن امه. يعني احنا عرفنا هذه حقيقه بان سبحانك يا رب بان يقول لك الجنين اساسا هو يمتص الكالسيوم من الام لتكوين عظامه طبعا. فسبحان الله قاعدين نقول هل هذا الامر يؤثر على اسنان الام؟ ما قاعد اقول لك ياثر على الاسنان اللبنيه. الحين الياهل الاسنان اللي قاعد يمتص الاكل وقاعد يمتص الكالسيوم من الام عشان يكون اسنانه اللبنيه ويكون عظامه. صحيح. هذا خالصين منه. سبحان الله. لكن بعد الاسنان اللبنيه هذه راح تطيح خلال لما يصير الياهل عمره من 6 سنوات ل 12 13 14 يبدا يطيح الاسنان اللبنيه. صحيح. ويطلع الاسنان الدائمه. الاسنان الدائمه ما لها علاقه في
تغذيه الام، لان الاسنان الدائمه هي اللي قاعده تتكون خلال حياه الانسان، مو حياه الجنين، حياه الانسان. فيها العامل الوراثي، يدخل فيها العامل الوراثي والعنايه بالاسنان. طبعا. نعم. ماذا تقول في هذا المجال يعني دكتور يوسف، اذا تبي تنصح الامهات الحوامل في مساله عنايه بالاسنان، وانه ما يوصلون الى مساله النزيف باللثه، لان بالتاكيد هذا شيء يعني مزعج وهو محرج وهو يسبب ايضا اتوقع رائحه كريهه. اكيد. فكيف تتفادى هذه المشاكل؟ طبعا بالدرجه الاولى او رقم واحد ان هي تنظف وتعتني باسنانها في البيت، حتى قبل فتره الحمل اي انسان في الدنيا لازم يسوي كذي. والمراه المرأة قلنا قبل شوي ان المرأة بالدرجة الأولى لازم تعتني بأسنانها أكثر من الرجل، لأنه راح تدش في دائرة أو دوامة الحمل وما أشبه. فتعتني بأسنانها عدل، تفرش مرتين أو 3 مرات باليوم، تستخدم خيط الأسنان، تستخدم أي نوع من الغسول اللي تحبه أو ينصح فيه الطبيب، تراجع العيادة كل 3-4 شهور أو 6 شهور حسب حالتها المرض أو حالة أسنانها. وخلال فترة الحمل ضروري جدا أن أول ما تعرف أنها حامل تراجع طبيب الأسنان عشان يفحص ويشوف الشغلات الضروريه جدا اللي او الطارئه اللي يحتاج يعالجها، ولا باس انه يسوي لها ايضا تنظيف، ما في ضرر لان ما في ابره بنج، ما في اشعه، فما في ضرر انه يسوي لها تنظيف عام للثه، وايضا لما حول اللثه وحول الاسنان وازاله الجير، ويخليها تراجع بعد كل 3 اشهر او كل 4 اشهر حسب ما هو يشوف الانسب. نعم. فهذه الامور وايد ضروريه. ماذا عن جلسه التبييض لو حبت ان تجمل مثلا؟ احنا عاده مع التبييض، الحين التجميل في وايد طرق، بس مع التبييض ما ننصح المراه الحامل انها تسوي تبييض. ما تنصحونه بالفتره ابدا، لان التبييض عباره عن جل او محلول احنا نحطه على الاسنان. والتبييض نوعين، يا تبييض بالليزر اللي هو داخل العياده، يا تبييض بالقوالب المنزليه. احنا نسوي قياسات، نعطي المراه قالب ونعطي الانسان قالب ويحط فيه داخل الجل او المبيض ويستخدمه في البيت كبس على اسنانه. يستخدمه لمده 4 5 6 ساعات حسب المنتج اللي نعطيه لمده 2 أسبوعين. هذا الجل احنا نخاف انه تبلع المراه الحامل، واي شيء تاكل المراه او تبلع المراه راح يروح حق الجنين. فالمواد المؤكسده اللي موجوده في المحلول هذا المبيض ما نبيها تدش في الدوره الدمويه وتروح للبيبي. نعم. الله يعطيك الف عافيه دكتور يوسف معرفي، اختصاصي تركيبات وتجميل وزراعه الاسنان. شكرا جزيلا لك على افادتنا. شكرا لكم على الاستضافه. الله يعطيك العافيه. مشكورين، يعطيكم العافيه. ونشكر لكم متابعتنا في برنامج اليك. تقبلوا تحياتي، كنت معكم وداد رمضان، وتقبلوا تحيات فريق البرنامج، والى اللقاء.